عمي عشاق الريزو، اللي يحب الريزو صحي، اللي يحب الشيء اللي ما بيه اذيه، الشيء الحلو. طبعا هذا سعر 5000 دينار. هذا ريزو شوى على الفحم، يعني ريزو يرد الروح. هذا اذا انتم تحبون فشي مختلف، شيء صحي. اما اذا تحبون الريزو العادي اللي هو ينزل بهذا الشكل، طبعا هذا هم 5000، صح؟ اثنين على 5000 دينار. هذا يكون مقرمش اكثر، بس هذا بسم الله، شوف الكمية، شوف كمية الدجاج اللي حاطه، ما شاء الله. شوف الصوص مالتهم، عادي كل زين، بس حقيقة يعني واحد الأمانة، غير هو المطعم قاعد يمي، والله هذا فد شيء خرافي، الريزو الشوي على الفحم. عافية يابا. العنوان ابدا ما يتيه، ساحة الصدرين، تدخلون بسايدين الاشتراكي، تمشون مسافة، هذا هو المطعم مقابلكم، مطعم الملك الفروج اللبناني، ومليون عافية.